احنا جيل اتولد بصينا لنفسنا في المراية لقينا نفسنا شكلنا عامل كده، وبرضه لقينا الشكل ده. بس يا ترى احنا مين فيهم؟ يا ترى احنا بنشوف نفسنا ازاي؟ يعني الصورة بتاعت جسمنا اللي بنشوفها جوه دماغنا وبنتخيلها صورة حقيقية ولا لا؟ في مصطلح اسمه الصورة الذاتية، بس احنا ممكن نبسطه ونقول احنا شايفين نفسنا ازاي. الصورة الذاتية مش مجرد انا شكلي حلو شكلي وحش، لا، هي زي العدسة. الفكرة انه انت مش بس بتشوفي بيها نفسك، انت كمان بتحكمي على نفسك بيها، والكارثة ان العدسة مش بتاعتك اصلا. طيب جت منين؟ جت من اول تعليق سمعتيه من واحدة قريبتك وانت عندك 7 سنين: ايه ده انت تخنتي قوي، ايه ده هي مامي ما بتاكلكيش ولا ايه؟ دي كانت بتتقلي. ومن اول فلتر خلاكي تقولي طب هو انا ليه شكلي مش عامل كده؟ في ظاهره ظهرت اسمها زوم ديسمورفيا. الظاهره دي ظهرت لما بقينا بنستخدم جوجل ميت وزوم كتير، وده بيخلينا نتفرج على وشوشنا كانها بس مباشر عدد ساعات طويل. بقينا نعد التجاعيد والزوايا ونقول يا رب ما حدش ياخد باله من اللي في وشي ده، اللي هو اصلا مش موجود غير جوه دماغك غالبا. في دراسه بتقول ان الناس بدات تفكر تعمل عمليات تجميل بسبب الكاميرا اللي قدام، يعني مش بسبب الحقيقه، لا، بسبب الكاميرا اللي قدام اللي هي اصلا بتكبر كل حاجه 40 مره. من اول ما طلع انستجرام وسناب شات وفلتر الوجه الملائكي اللي دايما بيرفكت بقينا مدمنين. المشكله مش في الفلتر، انا بستخدم فلاتر بحاول اقلل استخدامها بس عادي. المشكله في الفلتر اللي في دماغنا اللي بنحكم بيه على نفسنا، والمقارنه دي مش عادله خالص. انت بتقارني نفسك بصوره انت مستحيل توصلي لها. مش بس السوشيال ميديا، لا، ده كمان ساعات اقرب الناس ليكي بيزرعوا فيكي فكره انك مش كفايه. من اول التعليقات بتاعت ان وشها حلو بس لو خست شويه هتبقى تحفه، او ان الشعر الكيرلي مش عملي ما بتفرديهوش ليه. بالمناسبه انا بحاول اتصالح مع شعري الطبيعي، وكنت منزله صوره ليا على انستجرام بشعري الطبيعي، وهحاول اطلع الحلقه اللي جايه بشعري الطبيعي. في نظريه اسمها سوشيال كومبريشن، وهي ان كل شويه بتقيسي نفسك على غيرك، سواء في الشغل او في الجمال او في النجاح او حتى عدد اللايكس. بس المشكله واللي لازم تاخدي بالك منها انك بتقارني نفسك بصوره معموله فوتوشوب، ميك اب، بروفيشنال كاميرا، واحلى اضاءه في المجره. اكتر من 73% من الصور اللي بنشوفها على السوشيال ميديا فيها فلاتر او اديتس. يعني انت بتقارني نفسك بناس مش شايفين نفسهم الحقيقيه، وللاسف ده واقع. الناس بتحب الصور اللي فيها اديتس اكتر من الحقيقيه. الاعلانات كمان مش سايبه لنا نفس نلقطه. جسم الانسان بيتقدم على انه منتج، لازم يكون ناعم نضيف مشدود رياضي مغري، ولو مش كده يبقى اكيد مش كفايه. وده مش بس بيوصل رساله مؤذيه، ده بيزرع عدم الرضا جوه دماغي ودماغك. والضغط ده ما بيوصلش عند مجرد توتر بسيط، لا، ده بيوصل انه شباب ومراهقين بيعملوا عمليات تجميل عشان يصلحوا حاجات هي مش موجوده اصلا. وبقى في حاجه اسمها اضطراب تشوه الجسم، ودي مش هزار. يعني واحنا قاعدين قدام السوشيال ميديا دماغنا وفكرتنا عن جسمنا بتتغير من غير ما نحس. كل ما زاد وقتك قدام الفلاتر كل ما قل رضاكي عن شكلك الحقيقي، وكل ما تعملي مقارنات اكتر هيقل تقديرك لنفسك. وده بالظبط اللي بيخلينا نوصل لحاله انا مش شايفه ولا حاجه حلوه في شكلي زي ما هي، لازم احط اضافات. وزي ما قلت من شويه، الضغط مش بس من السوشيال ميديا، ساعات بيجي من اقرب الناس لينا، اهلك وقرايبك، جوزك واصحابك اللي فاكرين نفسهم بينصحوكي. كل حد منهم بيزرع بذرة شك جوه عقلك، وساعتها بقى بتبصي في المرايه وتشوفي عيب، والعيب ده مش بتاعك انتي، ده بتاعهم هم. وبجد والله معظم الوقت بيبقى بتاعهم هم. فجاه بقى بتلاقي نفسك جوه دايره بتقارني وبتجلدي نفسك وبتحاولي توصلي لمعايير مستحيله. محدش هيبقى شكله زي الفلتر اكيد، وده ممكن يخلي ناس تكره شكلها وتخاف من الناس وتنسحب من الحياه الاجتماعيه علشان خايفه من حكم الناس عليها. بس الحلو في الموضوع ان بعد السواد ده كله في مخرج، تقدري تكسري الدوامه وتطلعي منها واحده واحده. بس قبل ما اقولك الحل اعملي لي لايك. عملتي؟ خلاص هقولك، لازم تخلي عندك وعي وانتي بتستخدمي الفلاتر. جربي مرة في الاسبوع تتصوري صورة من غير اي اديتس وسيبيها وبصي عليها كأنك بتتفرجي على واحدة بتحبيها، وصدقيني مع الوقت هتحسي بالفرق. تاني حاجة بقى، اعملي شفت لتركيزك، فبدل ما تسألي شكلي عامل ازاي، اسألي شخصيتي عاملة ازاي. دماغك واحلامك والحاجات اللي بتعيش، اللي الجمال مش منهم بالمناسبة، واحنا اكبر بكتير من شكل وصورة. ابني ثقة حقيقية، مش الثقة اللي بتجيلك من الفلتر واللايكس. الثقة اللي بتيجي لما بتعملي انجاز، لما تنجحي، او لما تفرحي حد، او لما تقفي على رجلك وتعدي حاجة. الثقة بتتبني مش حاجة بتتحمل على وشك. تقبلي التغيير، جسمك هيكبر، هيتغير، هيتعب ويخف، فده مش ضعف، ده الطبيعي. طبيعي ان شعرك في ايام يبقى احسن من ايام، ووشك في ايام يبقى احسن من ايام. خدي خطوة للمساعدة لو حسيتي ان الضغط كتر عليكي وانك مش قادرة تخرجي نفسك من التفكير ده. انا كنت عايزة اعمل ليب فيلر من كام يوم، وبسبب واحدة صاحبتي لغيت الفكرة، وبعد ما كنت شايفة ان ضحكتي اوحش حاجة في الدنيا بقيت شايفة انها طبيعية
شخصية وشكلها عاجبني. فطلب المساعدة ساعات بيبقى قوة ووعي. جمالك مش في ايدك او في زاوية، جمالك في وجودك وفي صوتك وفي حاجات عمرك ما هتشوفيها في صورة. انا اشعرت وانا بقول الكلمتين دول. انا عملت ريبراندنج وسميت البرنامج جيت بيتر وذ رنا عشان حسيت الاسم بيعبر عن اللي انا عايزة اعمله اكتر، واتمنى من كل قلبي ان انا اقدر اساعد اي حد يبقى احسن او اهدى او مبسوط اكتر. وبس كده، اشوفكم الفيديو اللي جاي على خير.